في اوقات كنت حاسس ان عدم ساتسفاكشن عامه، واي ثينك برضو ان دي من الحاجات اللي ساعات بتصحيني كده ان ابقى مش ساتسفايد. بس عمري ما وصلت لمرحله ان الحياه وحشه وكئابه، ومش قصدي يعني ان انا الحياه مش حلوه وكل حاجه، بس انا دايما عندي حته صغيره مكتئبه كده، وغالبا الحته الصغيره المكتئبه دي ممكن تكون درايفر، مش او يعني تكون هي دايما اللي بتسخنني ان انا اعمل حاجه مختلفه. انا حصلت لي في ات سيرتن بوينت قبل ما اعمل الكارير شيفت، فكره ان لا انا مش هعيش كده، ومش دي الحاجه اللي انا بحب اعملها، ومش دي الشغلانه اللي انا عايز اشتغلها، انا لازم اعمل حاجه ابعت. واليأس قوي او يعني الديسبريشن قوي اوف ان مش دي الحياه اللي انا عايزها ومش ده اللي انا عايزه، هو اللي خليني لا افوق ولا خليني ان انا هشتغل حاجه اللي بحبها وهنجح. يعني هنجح، ما عنديش اي I have no option and I have no plan B، فانا لازم انجح. يعني لازم انجح. دبست في حياتي، literally دبست في حياتي في ان انا ان احنا البروجكت بتاعنا يعمل فرق في حياه الناس. literally تدبيس، it wasn't planned، وما كانش يعني مش نازلين النهارده احنا هنعمل فرق، لا ما كانش دي الفكره، بس كنا نازلين النهارده نعمل حاجه بنحبها وابيرنتلي عملت فرق. ومن ساعتها وانا حاسس ان احنا اتدبسنا ان ده يكون مش شغلانتنا بس جزء من الرساله بتاعتنا في العيشه اللي احنا عايشينها ان احنا نعمل فرق. بتحصل بعد اتشيفمنت ما لفيديو معين بيكسر الدنيا او حاجه معينه فعلا بتعمل سكسس حلو، بعد مثلا ببقى معزومين في حته نتكلم فيها في حاجه عمرنا ما كنا نحلم ان موجودين فيها. ات هابنز الحمد لله، بس ذا تريك از ان دونت ليت ات جيت انتو يو. يعني بحاول على قد ما اقدر بعد حاجه زي كده لا انسى ان ده حصل، وان يعني خلاص ليتس موف اون، واللي بعده طب وبعد كده هنعمل ايه عشان برضو ننجح ونبقى كويسين. لحد دلوقتي احنا هند صبري بقت البارتنر بتاعت، بس لحد دلوقتي انا بسوني واحنا قاعدين مع بعض هي دي هند صبري. والله this happens all the time. بجد المسلسل هي بجد البارتنر بتاعتنا يعني. لا كل مره يعني هند صبري تكلمني على الموبايل اقول لي هند صبري بتكلمني، اه يا ابني ما هي البارتنر، اه صح كده. خليك دايما passionate about الحاجه اللي بتعملها وعايز تعملها، وقطع نفسك عشان يعني وما تستعيبش انك تقطع نفسك وتشتغل ليل ونهار واعمل اللي عليك 100% لحد ما توصل للحاجه اللي انت عايزها. اكتر من اللي بتحلم بيه.